رابعة العدوية. رابعة أصبحت شارة تخيف من يريد أن يلاحق أنصارها، وفكرة تطارد من يريد أن يئد أي فكر مختلف في مصر أو في غير مصر. أهلا بكم من جديد مشاهدينا الكرام، مشاهدي الجزيرة مباشر مصر، في تغطيتنا المستمرة معكم بمناسبة مرور 100 يوم على مذبحة رابعة العدوية ونهضة مصر وما تلاهما وما سبقهما من مذابح. كيف يمكن وضعها في التاريخ؟ هل هنالك مذابح مشابهة وقعت في تاريخ مصر؟ هل هنالك مذابح مشابهة وقعت في التاريخ العالمي المعاصر يمكن القياس عليها؟ ما مدى البعد والقرب من ميدان السلام السماوي الذي اقتحم بالدبابات في ثمانينيات القرن الماضي؟ حول هذا الموضوع نرحب بضيفي في الاستوديو المؤرخ والمفكر السياسي الدكتور محمد الجوادي. أهلا وسهلا بك. أهلا وسهلا بك. وأرحب أيضا بجمهورنا المستمر معنا منذ أكثر من ساعتين، وهو حضر قبل 3 أو 4 ساعات من بدء هذه السهرة عن رابعة العدوية. أهلا وسهلا بكم مرة ثانية. واسمحوا لنا قبل أن نبدأ النقاش أن نعرض لهذا التقرير الذي يبين كيف هان الدم وأصبح رخيصا في مصر. اضرب في المليان. إياك أن تضحي بأفرادك وجنودك من أجل هؤلاء الخوارج. اضرب في المليان، هذا هو الشعار الذي رفعته سلطات الانقلاب في وجه الرافضين لخارطة الطريق، شعار يراه البعض هو الأنسب للمرحلة التي تواجه فيها مصر إرهابا مسلحا من جماعة الإخوان المسلمين وأنصارها على حد وصفهم. هؤلاء ليسوا فصيل سياسي حتى نتعامل معهم. الأحداث أكدت أنهم يمارسون الإرهاب والقتل والتخريب في كل أنحاء البلاد. وقبل نحو 100 يوم أقدمت قوات الأمن على ارتكاب واحدة من أكبر المجازر في تاريخ البلاد من خلال فض اعتصامي رابعة العدوية والنهضة في مشهد رصدته أعين العالم. يخرج بعدها وزير الداخلية معلنا نجاح العملية ودون أي خسائر. وقد نجحت القوات التي تعاملت مع الموقف بأعلى قدر من المهنية والاحترافية في فض اعتصام النهضة دون خسائر. وبطبيعة الحال فهو لا يقصد بالخسائر مئات الأبرياء الذين سقطوا في هذه المجزرة، فهم لا بواكي لهم. لكن المفارقة الحقيقية تأتي من رئيس الوزراء الذي قدم استقالته يوم كان وزيرا للمالية على خلفية أحداث مسبيرو منذ نحو عامين. لما أنا اتخضيت من اللي حصل في مسبيرو، اتخضيت. لما اجتمع مجلس الوزراء أنا كنت شاعر بأن دي من أخطر النكسات اللي قابلت مصر. لكنه بعد أن أصبح رئيسا للوزراء أصبح يرى ما كان يراه بالأمس نكسة أمرا لا بد منه. كان لابد أن الدولة تتدخل لإعادة الأمن ولإعادة راحة المصريين واعتقادهم أن حقوقهم ما هياش معرضة لأنه أي حد يعرضها بقوة السلاح، بقوة الصوت العالي، بتهديده في بيته في مسكنه. كان لابد أن يحدث هذا. وليته وقف عند هذا الحد، لكنه لم يتورع عن تشبيه ما حدث في مجزرة رابعة بما قامت به الولايات المتحدة الأمريكية في الحرب العالمية الثانية أو حتى في فيتنام. Of close to 1,000 supporters of the democratically elected president, the Prime Minister compared it to the U.S. involvement in World War II and Vietnam. There are exceptional times where atrocities are committed, but this does not mean that this is a way of life. Your people went to the World Second War. وهكذا نصل إلى المحصلة النهائية للمشهد. عزيزي المواطن، مصر تحارب الإرهاب، وليس ثمة إلا شعب واحد وهو الذي يدعم خارطة الطريق، وأما المعارض فهو خارج المعادلة، ومن ثم فهو خارج الوطن. كان هذا تقريرا عن الدم وكيف أصبح رخيصا، وكيف بات لا يقلق ضمير كثيرين ممن كانوا
يألمون لدماء أخرى سالت في مصر. الدكتور الببلاوي شاهدنا المقطع في الفيديو حينما كان يتألم واستقال من الحكومة في مذبحة ماسبيرو، ثم هو يأمر بقتل الناس في ربع العدوية، ويشبه ذلك بدخول أمريكا حرب فيتنام، وكأن فريقا من الوطن أصبح من الأعداء، وكأن سلطة تحتل بلدا أو فريقا من الوطن يحتل فريقا آخر. كيف وصلنا إلى هذه المرحلة؟ هل سبق في التاريخ المعاصر لمصر أن تم شيطنة فريق بهذا الشكل وجعل دمائه حلالا؟ أرحب مرة أخرى بكم مشاهدينا الكرام وبضيوفنا من الجمهور الكريم وبضيفي الدكتور محمد الجوادي. دكتور محمد، ماذا تقول أولا في ذكرى مرور 100 يوم على ربع العدوية؟ ماذا أقول؟ ممكن تتكلم في الميكروفون. لم يكن الإنسان يتصور أن يعيش مثل هذا اليوم، وأن يصل الانحطاط إلى هذا القدر، وأن يصل الوحشية والإجرام والحقد على الإسلام إلى هذه الدرجة. لكن دعنا نبدأ القضية، لأن حضرتك أثرت أسئلة كثيرة. نبدأ بمجموعة حقائق متتالية باختصار شديد مع ضيوفنا الأعزاء. الحقيقة الأولى هي أنه بعد انتهاء الحرب العالمية الثانية في سنة 45 وإعادة تشكيل العالم، كانت لأمريكا اليد العليا، لأنها دخلت المعركة في النهاية فلم تكلف نفسها خسائر، وبذلك خرجت من المعركة منتصرة ولكن بأقل الخسائر، مثل مصر التي أعلنت الحرب في نهاية الحرب حتى يكون لها حظ حضور مؤتمر سان فرانسيسكو لتكوين هيئة الأمم المتحدة، لأنه كانت الفكرة أنه بعد الحرب العالمية الثانية وما حدث فيها من مآسي، أنه يبقى العالم كله كما لو أنه دولة واحدة، ويبقى فيه سيطرة لفكرة الفصل السادس والفصل السابع في ميثاق الأمم المتحدة اللي بتعاقب من يستخدم العنف ضد شعبه، اللي إن شاء الله ربنا سبحانه وتعالى يمد في عمرنا ونشوف السيسي والصحفيين المجرمين والنخبة المجرمة وهم يحاكمون أمام هذه المحكمة، وتصدر عليهم أحكام تطبيقا للباب السابع أو الفصل السابع من ميثاق الأمم المتحدة الذي وضع في 45. في هذه الفترة ومن 45 إلى 50 أو إلى 52 7 سنين مناقشات بين البريطانيين والأمريكيين حول الأسلوب الأمثل للتصرف في منطقتنا، لكن في النهاية البراجماتية يعني النفعية الأمريكية انتصرت لمبدأ إنه العسكر أفضل للمستعمر من الإخوان، العسكر أخف علينا من الإسلام، العسكر هيخلوا البلاد دي تتأخر وهيضعفوا قوتها وهيخلوها تابعة ذليلة، لكن الإخوان هينهضوا بيها. كان فيه بقايا فصائل وطنية في بلاد كثيرة، منها مثلا حزب الوفد في مصر، حزب المؤتمر في الهند، وأمثالهم في بلاد كثيرة، اللي قدروا انهم يعرقلوه او يكعبلوه زي ما عملوا مع الوفد، كعبلوه، وبذلك بقى العسكر هم اللي يحكموا. عشان يحكم العسكر وهم لم يتأهلوا في مدارس سياسية، يعني حتى في فرنسا لو العسكري عايز يحكم لازم يروح المدرسة الوطنية للإدارة، يتعلم إدارة الأول ويعرف الورق بيمشي إزاي ويجي إزاي ويتعامل مع الناس إزاي. لو أن هؤلاء درسوا إدارة أو درسوا سياسة أو درسوا تاريخا أو درسوا فهما كان ممكن يبقوا أحسن شوية، لكن لم يكن من الممكن أن يخرج من جمال عبد الناصر مع كل احترامنا ليه أكتر من اللي طلع منه. ما كانش يجيب، يعني أنت تعصره كده يمين شمال، تطعمه وتحط عليه سكر، تشيل المرارة في العصير، ترمي قشر الليمون، أي تصريفة كيميائية فيه ما يتجيبش حاجة أكتر من ده. فالنتيجة إنه عندك عبد الناصر وصدام حسين وبشار وأبو حافظ ومعمر وابن الساعدي وهكذا وهكذا في البلاد المختلفة دي، إنه واحد بيستند إلى الدبابة. وأنت عارف طبعا في الماتشات إنه لو واحد معاه هرمونات أو أخذ هرمونات
خلاص بيبقى مزور وما ينفعش يخش النتيجة ويستبعد ويعاقب. لكن ليه العسكر كانوا ناجحين في دول تانية؟ يعني زي شارل دي جول في فرنسا كان عسكري. لا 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 لا، ده قصة وزي تانية خالص. ايزنهاور في امريكا وروزفلت في امريكا، الاول والثاني. يعني دي نماذج لعساكر ناجحين، مش معنى عندنا لا، احنا دي مش ناجحين. قصتان مختلفتان. نبدأ بقصة دي جول عشان يبقى الناس كلها عارفاها. دي جول كان موقفه وهو تقريبا نفس الرهان اللي انا براهن عليه دلوقتي في ثورتنا دي، الثورة الحقيقية بقى اللي عقبت، اللي هي الثورة ضد العسكر اللي احنا لسه ما سميناهاش ثورة 4/7 مثلا، لأنه 3/7 أسوأ يوم في تاريخ مصر الحديث كله. 3/7 يوم أسود في تاريخ مصر. واحنا ثورة الإخوان اللي بيقولوا عليها الإخوان، أو ثورة الأحرار، أو ثورة المصريين اللي هي تصير إلى أن يبقوا المصريين كلهم سائرين، نقول إنها ابتدت 4/7 على طول عشان نسيب لهم 3/7 ده ما يختلطش، نسيب لهم اليوم المشؤوم ونبتدي احنا من 4/7. فدي جول جه وشكل حكومة منفى في القاهرة وحكم فرنسا الحرة من القاهرة. فده رجل دولة، هو الوقت جاء في الحكم بعد أن أثبت نفسه في أثناء الحرب العالمية الثانية. ما حكمش يومها، وإنما لما فرنسا بعدها ب11 سنة ولا ب12 سنة فشلت في حرب السويس وتورطت ومشت، والدولة ابتدت تتفك والشيوعيين اللي فيها مش قادرين يحكموها، موليه وغيره، كانت النتيجة انه الفرنسيين تذكروا ان عندهم بطل قومي اسمه دي جول، هو اللي حرر لهم فرنسا في الحرب العالمية الثانية من 10 سنين، فنادوا عليه. فهم مش نادوا عليه من مكتب وزير الدفاع ولا من مكتب القائد العام للقوات المسلحة، ولا هو جاب الحرس الجمهوري غيره وقال له احنا هنقبض على رئيس الجمهورية وهنحبسه وهناخده معانا والكلام البلطجة اللي عمله الفريق السيسي ده. لا، ده هو ناداه الشعب فاستجاب. ده المثل الأول. المثل الثاني للعسكري الناجح في القرن العشرين وهو ايزنهاور. ايزنهاور بحكمته وسياسته وقدرته وفهمه الاستراتيجي، ما كانش الجيش الأمريكي هو الجيش المتقدم في الحرب العالمية الثانية، كان في الجيش البريطاني والجيش الفرنسي، لكن الجيوش دي وجدت ان الراجل اللي ممكن يقود الجيوش دي ويبقى قائد حكيم رغم انه ما مارسش في الجيش الفرنساوي ولا الجيش البريطاني هو ايزنهاور. فاختير القيادة العامة المشتركة. كان عندنا حاجة زيها في حرب اكتوبر، يعني المشير احمد اسماعيل كان هو قائد مصر وسوريا في نفس الوقت، ولذلك كان سوريا ياخدوا اوامرهم لانه لازم يبقى فيه قائد ولازم يحدد الميعاد، وهو اللي راح مع حافظ الاسد يوم 3 واتفقوا على الميعاد 6 اكتوبر وغيروا من بالليل للصبح، والقصه اللي كشفت جاسوسيه اشرف مروان. فلانه كان اشرف مروان في اليوم ده مش موجود فما عرفش يبلغ الميعاد الجديد من كرم ربنا، ودي اللي كشفت جاسوسيته، لان بعد كذا سنه انت شفت ان هو مبلغ، فهم كانوا مستعدين على الميعاد اللي بلغه لهم اشرف مروان مش على الميعاد الجديد اللي عمله مشير احمد اسماعيل. احنا عايزين نرجع بقى الرابعه، نرجع بقى تاني للحقائق اللي احنا كنا بنقول عليها اللي هي رابعة. يعني هل في زي رابعه في التاريخ المعاصر المصري؟ في تاريخ الناصري حصل انه البلد العظيمه اللي هي تنزانيا دي بتتكون من زنجبار ومن بلد تانية افريقي. فزنجبار دي كانت تتبع سلطنه عمان، يعني دي في قاره ودي في قاره، لكن زي الكومنولث كده، زي ما استراليا لغايه دلوقتي عملتها عليها صورة الملكة إليزابيث بتاعت بريطانيا، وزي ما كندا لغاية دلوقتي عليها صورة إليزابيث بتاعت بريطانيا. يعني من الأسئلة اللطيفة في المعلومات العامة اللي نسألها الأطفال المتميزين، لو لقيت دولار، كلمة دولار يعني أمريكي، وعليه صورة الملكة إليزابيث، وعليه دولار وعليه صورة الملكة إليزابيث، يبقى مين؟ يبقى الدولار الكندي. يعني هو دولار زي الدولار الامريكي وعليه صوره الملكه اليزابيث لانها ما زالت في الكومنولث. كذلك استراليا ما زالت ملكه يعني ملكه كندا وملكه استراليا ونيوزيلندا والكومنولث. فاللطيف في الموضوع انه كانت زنجبار كده مسلمين يتبعون سلطنه عمان، الحاكم بتاعهم يروح من سلطنه عمان سواء من الاسره المالكه او حد يفوضوه. في ظل المد الشيوعي وتحالف عبد الناصر ضد كل ما هو اسلامي، يعني على تاريخ عبد الناصر لم يقف مرة واحدة مع الإسلام،
لا في إفريقيا ولا في آسيا ولا في أوروبا ولا في مصر ولا في الصين ولا في الهند ولا في أمريكا ولا في أي مكان في العالم وقف مع الإسلام. أوتوماتيكي لازم يقف ضد الإسلام. أزمة قبرص وتركيا والقبارصة الأتراك يقف مع اليونان ضد تركيا. أي حاجة فيها تركيا يقف ضد تركيا عشان هي رمز الإسلام. هي كانت أيامها علمانية، لكن ده كانت عاصمة الخلافة في وقت من الأوقات، فلازم تتشطب عليها ولازم تتحارب. هو نفس الشعور اللي عندنا، يعني عندنا هم مش ضد تركيا كتركيا ولا كتركيا الحديثة. السيسي نفسه راح حضر معرض الأسلحة في تركيا وكان علاقته كويسة لكن لأنها رمز من رموز الإسلام لا بد أن تقطع بها العلاقة. مساجد بغداد أغلقت كما أغلقت مساجد القاهرة. طب نرجع لزنجبار بقى. زنجبار في يوم من الأيام في الستينيات عملوا حرب انفصال وقتل فيها 15,000 مسلم، لدرجة أنه كانوا هؤلاء الوثنيون في زنجبار يفتحون يشقون بطون النساء الحوامل ويستخرجوا الطفل منها ويرموه بالحجارة حتى يموت، حتى لا يخرج طفل من ميته فيعيش. فوصل الحقد على الإسلام هذه الدرجة. وكان علاقة عبد الناصر بالموضوع. عبد الناصر كان بيساعدهم، كان حزب اشتراكي هناك وهو كان مؤيد ليهم. طيب في مصر بقى حصل ولما حصل ده بقى حصلت فيها مقتلة عظيمة بهذا الشكل لا على لا رؤوس الأشهاد في مصر؟ لا لا, لا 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 ما فيش خالص، ما فيش يعني خالص. حتى محمد علي كان في القلعة يعني لا جوه لا أسوار. لا, لا, لا قصة طويلة، وكان متوقع ان هو يتخلص منهم. يعني هم كانوا عارفين ان هو يتخلص منهم، ويعني التصوير التاريخي بتاعها تصوير درامي، لكن كان عدد محدود يعني في النهاية. وبعدين هم محاربين، يعني انت عارف في الإسلام في أحكام الفقه الإسلامي فيه المحارب وغير المحارب، فانت ما بتعاقبش غير المسلم الغير المحارب ما بتحاربوش. حتى عقوبة الردة لا تطبق على غير المحارب، يعني تطبق على المحارب لكن ما تطبقش على غير المحارب، لأن المحارب زي ما يكون واحد يعني في الخدمة العسكرية. لكن هذا النمط من الإجرام العسكري المصري امتد إلى تحالف اللي مات بسببه عبد الناصر. يمكن النهارده احكي لكم القصه دي اللي ما اتحكتش قبل كده. انه عبد الناصر اتفق مع الملك حسين في الاردن انه اقتل الفلسطينيين وانا اشجب، وكل ما اشجب انت تقتل، انا اشجب وانت تقتل، ما يهمكش اقتل للاخر. قعد مذبحه ايلول الاسود الملك حسين يقتل وعبد الناصر يقول نندد بالملك حسين، ملك حسين اللي عمال يقتل في اخواننا الفلسطينيين وبتاع. ففي الاخر صدق نفسه وزود في الكلام، وان الملك حسين لازم يعاقب وكلام من ده. ايامها كان القذافي رئيس جديد بقى له سنه، وكتكوت مفترس بقى، فقال لأدبه جاب سلاح وداخل في مؤتمر القمه، قال يعني ان هو وما رضيش يسلم السلاح وهو داخل مؤتمر قمه، يعني زي ما كنا انا جاي داخل عليكم كده وممنوع ان انا اخش بسلاح. فاقول لا لازم اخش بسلاح. طب انا هعمل ايه بالسلاح هنا؟ يعني احنا قاعدين قاعده. المهم فعبد الناصر قعد يقول للملك حسين برضه ما يهمكش، هنطلع قرارات إدانة بس اقتل انت، خلص عليهم، لانه كان عنده حقد على الفلسطينيين بعد ما قبل مبادرة روجرز في سنة 70 واعتبروه تخاذل وقفل لهم إذاعة فلسطين وابتدى يضيق عليهم ويطردهم من مصر وكده. فعايز يصفي فلسطين بقى، يصفي قضية فلسطين بالطريقة بتاعته زي ما صفى زنجبار. فما كان من الملك حسين إلا أنه ركب طيارته، الراجل الله يرحمه كان بيعرف يسوق، فركب طيارته وجاء مصر، وكان هو عنده الحكاية دي ما يستأذنش، يقوم جاي مصر يقولوا له في المطار ده الملك حسين جه، طب هاتوه. فدخل على مؤتمر القمة، ما كانش في مصر فنادق غير في فندق الهيلتون، فهو عارف السكة الهيلتون، نزل السفير مستنيه، ركب العربية وصل هيلتون، سلام عليكم وعليكم السلام. حط التسجيل وعبد الناصر قعد يهاجم، فهو رفع ايده قال انا بس احب اطلع الساده الرؤساء والملوك على حاجه مهمه عشان يبقوا عارفين الموقف بالظبط. وقام مشغل التسجيل اللي فيه عبد الناصر بيقول اقتل وما يهمكش، اقتل وما بيهمكش، والساعه كذا بيقول له اقتل وما يهمكش، اضرب في المليان، اضرب في المليان زي ما الشيخ علي بيقول لي لعبد الفتاح السفاح. ف ما كان من مصر إلا أنه الأجهزة العظيمة قررت تصفية الملك حسين. الملك حسين ما يرجعش سليم.
جابوا السم اللي موجود في المخابرات، عندهم سم يموت بعد 5 ساعات، وسم بعد 7، وسم بعد 12، وسم على طول. فجابوا اسرع حاجه اللي هي 5 ساعات. قالوا انه يشرب القهوه. قصه الهيكل بعد كده عايز يحورها، هو عايز يعني يوريك يعني ان هو عارف لكنه مش عارف يحكيها. فعايز يحكي، فجاب السم وحطوه للملك حسين وجال فنجانين القهوه. يشاء العليم القدير ان اللي يشرب السم هو الزعيم الخالد مش الملك الشاب. فالراجل ركب الطياره وروح الاردن. وعبد الناصر لما تعب في المطار ورجع المطار، هو ما بيسمعش اخبار الا ايه؟ الجزيره بتاعت ايامها اللي هي لندن بتاعت ايامها، BBC. ما كانش يسمع مصر، ولا مراته كانت تسمع الBBC. يعني لما مات عرفت انه مات من الBBC، يعني مش عارفه تخش اوضته. انتوا عارفين في الامن والحاجات دي الزوجه ما حدش يقدر يخش، خلاص الامن لا يا ست استني بره استني. فهي بقى مشغوله بتقول لبنتها طب نفتح الBBC، هي اللي هتقول لنا. يعني هو معاها وهو جوزها في نفس، ما عرفتش الا من الBBC. فالمهم هو كان الساعه 5 مستني انه يسمع في الساعه 5 وفاه الملك حسين فجائيا، ولا يعرف ان اللي هيموت فجائيا هو نفسه، وانه خلاص ساعته قربت بفضل هذا السم الذي وضع بالخطأ امامه. السم ده اللي قال عليه الاستاذ هيكل انه السادات هو اللي وضعه؟ لا، هو السادات كان ذكي جدا، انه عمل حركه في منتهى الذكاء تدل على ثبات الاعصاب. ما حدش فينا يقدر يتصور انه حد فينا يقدر يعملها. هو عارف ان الموضوع ده هيتقلب. وطبعا السادات الوحيد اللي ما كانش ممكن يحط السم ساعتها لسبب واحد فقط، سبب بروتوكولي، ان لما عبد الناصر بيرأس مؤتمر القمه وبيبقى على المنصه، اللي بيرأس وفد مصر النائب بتاعه اللي هو انور السادات. لما عبد الناصر يخرج يقعد مع حد، اللي بيرأس المساله هو السادات، فما ينفعش يروح معاه في الحته اللي هيشرب فيها القهوه. سبب بروتوكولي بحت، يعني زي ما يكون انت. فهو بس الهيكل يعني مع السن يلخبط كده ويلوش كده وخلاص وشغل. فعمل ايه بقى الراجل السادات بقى فيما يقال؟ يعني اللي فات ده كله مظبوط، اللي فات ده كله مؤكد، يعني ما فيهوش هزار. القصه الجايه دي فيها ظلال. طب احنا يعني اسمح لنا نسمع القصه اللي جايه دي بقى، بس بعد هذا التقرير عن الفنان محمد الديب الذي اصبح احد ضحايا مذبحه ابو زعبل.